السلام عليكم. عاملين ايه؟ وحشتوني. هتكلم معاكم النهاردة عن توقعات يوم الأربع 2 يونيو. الشمس في برج الجوزاء الهوائي، والقمر في برج الحوت المائي، ليدعم اليوم الأبراج المائية والأبراج الترابية، ما عدا برج المعاكس اللي هو برج العذراء، ينتبه لي جدا. وبيتعب صحيا برج الحمل وبرج الميزان. بالنسبة لبرج الحمل، يومك مرهق يا حمل. ممكن تكون مسحوب طاقتك كمان فيه. ممكن تكون مضغوط في بعض الأعمال اللي متراكمة عليك، أو عندك أكتر من مشوار بتحاول تنجزه، أو قصة أوراق بتلف بيها، سواء قرض سواء فواتير، في حاجة عمال تلف بيها الفترة دي. وللبعض بيدور على عمل جديد، ممكن يكون مسائي أو عشان تحسن دخلك. وللبعض بيحاول ينجز أعمال متراكمة ليه لقدام عشان في حاجة مطلوبة منك، أو في حاجة مضطراك إنك تخلص الأعمال دي مقدما، صح كده؟ أو ممكن تكون هتاخد أجازة ومطلوب منك إنك تخلص الشغل ده من قبل ما تاخد أجازة، في شيء يخص هذا القبيل، عشان كده مضغوط جدا اليوم. حاول تقبل النهاردة وبكرة زي ما هو، ومن بعد بكرة بإذن الله الوضع هيكون أفضل. واختار الضروري عشان ما تضغطش على صحتك. أما عاطفيا، هو وضعك هادي لكنك يائس من شريكك لسبب ما، صح كده؟ بعضكم مفتقد شخص مش قادر على استرجاعه. ممكن يكون ترابي أو ناري أو هوائي برضه، زي الميزان. وللبعض في شخص انت بتعاند فيه وهو عمال يعاند فيك برغم انكم متعلقين ببعض، او حاسس ان هو مش مديك اي اهمية ولكنه بيراقبك هو كمان، وهو كمان مفكرك انك مش مديله اهمية، وغالبا برضه ترابي. ممكن يكون زي الجدي او حتى زي الثور. وللبعض الفترة ديت خارج من صراع عاطفي شديد وعمال يفكر يعاقب شريكه ازاي، او مش لاقي له حل زي ما بيقولوا على الاقل. اما برج الثور، يومك جيد يا طور. في عندك علاقات بتدعمك غريبة عنك أو بعيدة عليك، ممكن يكون أصدقاء قدامى. وفي عندك خبر جديد، ممكن يكون خبر شغل أو خبر شهرة أو أمنية ما كنت هتحققها. لكن بالمجمل أخبارك كلها جيدة. وللبعض كان عايز يشتري شيء غالي وبيشتريه فعلا الفترة دي. ممكن يكون في بعض الأوراق معطلة، ولكن كل خيرة وفيها خيرة. وللبعض في نتائج ملموسة من العمل بدأوا من فترة، أو حتى ابتدى ياخد منه راتب كويس بيرضيه. أما عاطفيًا، وضعك بقى مجال للنقاش الفترة دي. عايز تهتم بنفسك وتستقر بنفسك وتستقل ماديًا، ولكن الأمور العاطفية شداك لتحت زي ما بيقولوا، أو في شيء عاطفي مضيّع تفكيرك كله، أو حاسس إن العاطفة بتشدك عن العمل أو النجاح، صح كده؟ وللبعض عايز ياخد قرار مصيري تجاه علاقة داخل فيها، ولكن خايف من نتائج القرار، أو خايف الشريك ده لما يبعد ما يعرفش يرجعه تاني. وبعضكم بيحاول يرجع شريك ترابي زيه أو هوائي. أما يا برج الجوزاء، يومك متوتر يا جوزاء. غالبا التوتر عندك هيكون عملي أو استفزاز في الشغل أو ضغطا ما، أو في نتيجة مش بترضيك في جهة عملية. وللبعض في مستحقات متأجلة ليه أو مخصومة منه، في شيء من هذا القبيل. وللبعض في عمل جديد معروض عليه، ولكن العمل ده هيكون ضاغط عليك، فأنت محتار بين حاجتين أو بين عملين. أما عاطفيًا، أنتم الفترة ديّة عندكم حسم، يمكن شهر 6 ده حاسم بالنسبة للجوزاء عمومًا، وفي لسه شهر 9 كمان وشهر 12، يعني في عشرية وعشرية وعشرية. معظمكم هيحسم الشهر ده، والتاني هيحسم، أو مش هاقول العشريات التانية مثلًا ولا التالتة لأ، هاقول معظم الناس هتحسم الشهر ده، ومعظم الناس هتحسم عندها علاقة في شهر 9، ومعظم الباقيين هيحسموا في شهر 12. فخلي بالكم من الحسم، وحاولوا استشيروا في أي حسم ناويين عليه. وللبعض قافل باب علاقة من الماضي، أو أنت اللي رافض الشريك ده، ولكن خلي بالك هتلف بيك الأيام وترجع تدور عليه. أما يا برج السرطان، يومك جيد يا سرطان. في دعم لك من علاقات بعيدة عنك أو غريبة عليك. حاول بس تنتبه لصحتك الفترة ديت، عشان خلاص انت بدأت في مرحلة الشفاء، أو خلاص المريخ في آخر أيامه في برجك. خصوصا العشرية التالتة، هم أكتر ناس متضررين الفترة دي. العشرية التالتة من برج السرطان ومن برج الجدي ومن برج الحمل ومن برج الميزان. حاسين ان هم مش قادرين يقوموا من السرير بمعنى اوضح، او مرهقين عظامهم تعبانه من الاخر. عموما عملك ماشي طبيعي وجيد، بتحاول تنجز المطلوب منك اول باول، وشغلك بيتجه للافضل. ومعظمكم كمان في حاجه جديده معروضه عليه الفتره دي، فكر فيها وادرسها كويس قبل ما توافق عليه، وابدأ فيها من بعد 22/6 لو نويت. اما عاطفيا، انت عندكم مبادرات للاصلاح، صح كده؟ يا منك يا من شريكك، غالبا مع الابراج الهوائيه او حتى الابراج الناريه. وللبعض بيراجع نفسه في قرار الانفصال أخده من فترة وندمان عليه دلوقتي، أو عرف سبب الانفصال أو حط إيده على منبت المشكلة.
وبتحاول تصلحها. وللبعض بيدخل حياة شخص جديد عشان يرتبط بيه، لكن لسه عامل له اختبار عشان تعرف في حد في حياته ولا لا. أما يا برج الأسد، يومك مالي يا أسد. غالبا عندك نقاشات على مال بين شراكات، أو عندك بدايات جيدة مع شراكات، أو في حد غريب عنك مدخلك معاه في الشغل هو فيه، صح كده؟ فأمورك العملية جيدة وبتتجه للأفضل. المشترى في برج الحوت بيت شراكاتك، فلازم يكون عندك بدايات جيدة أو جديدة عنك بالمرة، أو اتجاه جديد عموما. استغل الوضع وشوف أي شراكة تناسبك وتناسب إمكانياتك أو مواهبك ووافق عليها فورا، وابدأ فيها تحديدا من بعد 22. أما عاطفيًا، هو وضعك لسه ملخبط عاطفيًا، وبتحاول تطلع من صراع من نفسك أساسًا. يمكن معظم مواليد الأسد بيفكروا في الماضي لسه، ولكن الماضي سلبي وسام لِك، صح كده؟ يمكن لسه بتفكروا إما في أبراج ترابية أو نارية أو هوائية. لكن الغريبة إن عندك عروض جديدة ممكن تكون من أبراج مائية أو ترابية برضه الفترة اللي جاية دي، وهيكون فيها استقرار. غالبا الأسد يا جماعة عنده عرض من حد بتشوفه كل يوم أو معاك باستمرار، لكنك مش متعلق بيه. ممكن يكون صديق عمل، زميل عمل، أو صديق عموما، لكن عينه منك وناوي على ارتباط جدي. فكر في الأمور بعقلانية أكتر. أما يا برج العذراء، يومك متوتر يا عذراء، لأن القمر بيستفزك لأنه في برجك المعاكس. حاسس إنك مستفز في كل العلاقات اللي حواليك سواء عاطفية أو عملية. في وعد ما تنفذش لك لسه، أو في رد أنت مستنيه ما جالكش لسه، أو للبعض جاله رد في مكان هو ما كانش قابله، أو في مشكلة في المكان ده، أو هتضطر تغير مكان بسببه، في حاجة في الشغل اللي أنت رايحه ده، أو في حاجة مش راضياك اتجاه العمل. وللبعض في مستحقات مالية في انتظارها لكن لسه ما وصلتكش برضه. أما عاطفيًا، في تغيرات حاصلة في حياتك الشخصية، صح كده؟ في مشكلة ما مزعلاك من شريكك، أو في طرف تالت في علاقتك بمعنى أوضح، غالبًا مع أبراج نارية أو أبراج هوائية. يمكن في أبراج مائية بتراقبك من بعيد وهوائية كمان، زي الدلو مثلًا، بيراقبوكم من بعيد وعايزين يرجعوا لحياتكم تاني، لكن أنت اللي معلق كل الأمور، مش عايز تدي رد ولا قرار في أي حاجة من اللي حواليك. وللبعض في فرص ارتباط جديدة معروضة عليه الفترة ديت، لكن حاسس بفخ فيها، أو حاسس إنك مش مرتاح، أو بتقول جوه نفسك مفيش حد بيحب من أول نظرة. إيه التسرع اللي احنا فيه ده؟ صح كده؟ أنت عقلاني وهتحسب الأمور بالعقل. أما يا برج الميزان، يومك مرهق يا ميزان. غالبا في عندك شيء صحي او حد تعبان صحيا مقرب منك بتهتم بيه، وعمال تلف رايح جاي رايح جاي، او في مشاوير وراك، في حاجه بترهقك اليوم او مشاوير عليك. نظم اولوياتك علشان محدش يتهمك بالتقصير، واختار الضروري طبعا. اما عاطفيا، فوضعك متوتر مع شريكك، عاوز ترجع حد من الماضي لكن خايف يرجع بسلبياته، وفي علاقه من الحاضر لكنك مش متعلق فيها. وللبعض بيعاند في شخص مبتعد عنه، او انتوا الاتنين بتعاندوا في بعض مش انت بس اللي بتعانده، وفي طاقة عند مضيعة الحب كبير. او ممكن يكون حد فيكم مرتبط وعمالين تعاندوا بعض ومش عارفين الموضوع يرسى على فين. انتبه جدا لاختياراتك يا ميزان، لو تقدر ترجع الماضي يكون افضل لك. اما يا برج العقرب، يومك جيد يا عقرب ورومانسي عليك، لان القمر في برج الحوت. استغل الاصلاح اي وضع عندك عاطفي مع شريكك. عموما بعضكم جاي له فرصة حب جديدة تماما معروض عليه الفترة دي، وارتباط جدي تحديدا، ممكن تكون من أبراج هوائية أو مائية زيك عموما. وللبعض بيحصل معاه أبراج نارية أو ترابية برضو. في خدعة ما، انت تعرضت لخداع من حد، أو في حد وعدك وعد ما تنفذش، وعلشان كده انت بتعاند. المهم اطلع من طاقة الماضي. أما عمليا فوضعك جيد، في عندك حاجات كتير بتتغير، وبعضكم داخل مشكلة ما على قصة ميل. ممكن يكون ميل مع إخوة أو مقربين أو مع جهة عملية طالع منها. في عندك قصة ميل أو شراكة جديدة بتناقشها، في قصة ميل عمال تجهز له أو بتفكر فيه لحد الآن، وغالبا هتيجي مصلحتك بإذن الله، لكن من آخر أسبوع في شهر 6. أما يا برج القوس، يومك متوتر يا قوس، غالبا التوتر عندك عائلي، في مشكلة ما حصل مع شريكك، وأغلبكم ممكن يكون انفصل أو بياخد قرار انفصال الفترة دي. استشيروا مقربين منكم، بلاش تهور. ومهم انك ما تاخدش اي قرار في الايام المعاكسة لك، خصوصا ان الشهر ده كله معاكس لك. فانتبهوا جدا لاختياراتكم، عشان بعد ما الشمس تطلع في اخر الشهر هتندموا على قرارات معينة. وللبعض لسه قاطع علاقة سرية في حياته، أو علاقة كان دخلها جديدة من فترة قصيرة أو مكملش سنة أو سنتين، وابتدت تطلع منها الفترة دي أو بتنسحب منها. وفي استفزاز لك أو في تهديد لك بطريقة ما من شخص ما في الأمور العاطفية. أما عمليا فوضعك فيه تغيير حاصل، وللبعض في مجال جديد قلقان منه، أو سفر قلقان منه، أو في تغيير نقلة
من مكان لمكان قلقان منها، أو صرفت كتير عليها ومش عارف مصيرك فيها إيه، ولكن الأمور هترسى على أفضل بإذن الله. المهم إن النتايج اللي أنت منتظرها مش هتجيلك غير بعد 22/6 أقصد. تمام. أما يا برج الجدي، يومك جيد يا جدي، عندك تواصل جيد مع المقربين منك، الإخوات والأب حتى لو عايش، والزملاء والجيران. في عندك لقاءات بتدعمك، أو في تجمع، ممكن يكون تجمع أسري حتى أو مع الأصدقاء. في شيء النهارده بيغير من نفسيتك. أنت بتجدد في حياتك يا جدي، بتجدد في طاقتك. استغل الوضع ده عشان أنت بتفرز الناس اللي في حياتك، مين السلبي ومين إيجابي، مين بيكذب عليا، لأن الأمور هتوضح لك جدا الفترة الجاية. وغالبا اللي هيوضح لك هو الحقيقة، او اللي انت كنت هربان منها، او اللي ناس كتير قالوا لك عليها ولكنك ما اتعظتش بيها. ولكن ده اللي تكتشفه الفترة الجاية، هتطلع ناس كتير من حياتك. أما عاطفيا، في عندك بدايات جديدة وفي حسم نهائي لعلاقة ما، غالبا هيحصل في آخر أسبوع في الشهر حوالين تاريخ 24/6، لأن عندك اكتمال القمر في آخر أسبوع في الشهر. اكتمال القمر ده يعني نهاية أمر ما بقالك 6 شهور شغال عليه، سبب لك توتر ومشاكل وعمال تفكر فيه رايح جاي، لكن الحسم هيبقى الشهر ده برضه. المهم يا ترى هتحسم مع مين؟ وللبعض في عنده ارتباط سري خرج للعلن بطريقة ما، أو الشريك ده طلع سر الارتباط ده لحد مقرب منه على السوشيال ميديا، والحد ده طلع الخبر. خلي بالكم جدا من اختياراتكم. أما يا برج الدلو، يومك مالي يا دلو، عندك فيه يا دفع يا قبض، بعضكم بيخلص أوراق، ممكن تكون أوراق عقود البيع أو الشراك، أو حتى انتقال في مكان لمكان، أو حتى انفصال، وقلقان جدا من الموضوع ده. أو حتى داخل على ميل هتدفعه لأمر انفصال أو حاجة تخص أطفال، في شيء عندك يخص حياتك الخاصة، في أوراق وفي ميل، صح كده؟ وده اللي قلقك، أو ده اللي بتحاول إنك تنفذه اليوم، أو بتحاول تخلص منه حاجة، بتحاول تحسمها. وللبعض منكم عنده بدايات جديدة الفترة ديت في أعمال ممكن تكون موتراه، أو ممكن تكون بتدور على شهرة في مجال ما، ولكنك عمال تدفع لها فلوس عشان توصل لها، صح كده؟ أما عاطفيا، في بداية مصالحات مع شريك جديد كنت دخلت معاه وانسحبت منه لأجل علاقة قديمة، وفي حسم العلاقة قديمة عندك، إما بالاستكمال أو بإنهائها تماما، يعني برضو في فترة حسم عندك يا برج الدلو. وفي تغييرات حاصلة ومسار جديد داخل في حياتك مع أشخاص جدد، غالبا مع أبراج ترابية أو أبراج مائية ممكن ترجع لهم تاني. أما يا برج الحوت، يومك جيد يا حوت، القمر اليوم بيدعمك في حل الأمر ما معلق عندك. انجز الأمور العالقة كلها، حتى لو أمر سفر بتسعى عليه، امشي في أوراق واستشير علشان تقدم الفترة دي، واستغل وجود المشتري في برجك عشان يدعمك بحلول كتير انت عاوزها. وللبعض بيحل في قصة عقارية، أو ممكن تكون بتدفع مال عشان تعمل بيتك، أو في حاجة هتخص عقار، يا هتجدده يا هترممه يا هتجدد عفش بيتك، في حاجة تخص عقارات عندك. وللبعض ممكن تكون بتقدمه على الشقق الإسكان اللي نازلة جديدة، في شيء عندك ناوي عليه يخص عقار عموما، وحاجة للأفضل. وفي بعضكم حاجة جديدة بدأت في الشغل عنده، أو اتجاه جديد عمله في الشغل عنده عشان يزود دخله بيه، لكن أمورك عامة بتتجه للأفضل، حتى لو عندك بعض المصاريف بفوضى عائلية، صح كده؟ لأن عاطفيا بعضكم الفترة ديت بيحاول يهادي شريكه عشان يرضيه، وللبعض بيصرف على شكله جدا، عايز تغير من مودك، عايز تغير من شكلك، مهتم جدا بشكلك المنظر ومنظرك العام الفترة دي. وممكن كمان تكون بتصرف على تخسيس أو تجميل، شيء من هذا القبيل، خلي بالكم جدا من المصاريف. وللبعض في صلح حصل مع شريكه، ولكن على النت فقط، يعني تواصل فقط، صح كده؟ غالبا يكون انت مش عايش معاه. وللبعض بيعاند في نفسه، بيعاند في شخص ممكن يكون تراب الفترة تعمل انت عنده في بعض، وفي انهاء العلاقة، ومش شايفين انتوا الاتنين علاقة بتتحرق، ولكنكم في الاخر سايبين العند هو اللي مسيطر، وهو عنوان العلاقة ده. وحظ موفق لكل الابراج اليوم باذن الله.